السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم مما تكسبون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول الذي ليس قبله شيء، وهو آخر الذي ليس بعده شيء، وهو أول الذي ليس فوقه شيء، وهو باطن الذي ليس دونه شيء. وأشهد أن سيدنا ومولانا حبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إن هذه الدنيا دار ابتلاء وامتحان، لا دار فرح وسرور، وإنها دار عبور ومرور، وإنها لا دار خلود ودوام، فلا يعلق بها قلبا إلا من كان جاهلا عن حقيقتها. فقال الله تعالى في كلامه المجيد: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وجاء في الحديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة وخضرة، فإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، إن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. إخوتي في الدين، إن هذه الدنيا خفت بالشهوات واللذات، فلا تغتروا بزينتها وأسبابها، ولا تنخدعوا ببهجتها وزخارفها، بل باردوا إلى الأعمال الصالحة وسارعوا إلى مغفرة من الله تعالى. فعلينا أيها الإخوة أن نستعد استعدادا كاملا، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع هواه وتمنى على الله. فقد قال الله تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد، ونفعنا وإياكم بالذكر الحكيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.